ول نکن. نفس نفس، ریلکس. السلام عليكم. هنا في حلقة جديدة غنجاوب على بزاف ديال الاسئلة ديال الناس، منها الناس اللي كتسولني هنا في مدينة مكناس كي دازت البطوله، وكي داير الاجواء، كي داير التنظيم. وبالنفس بزاف ديال الناس اللي تيسولوني عبر التواصل الاجتماعي، انستغرام وواتساب. هنا في هذه الحلقة غنجاوبوا على بزاف ديال الاسئلة وغنوريو الناس شي حوايج اللي كانوا ما عارفينهمش، ما فاهمينهمش، غنوريوهم في هذه الحلقه. غنبداو الرحلة ديالنا من مطار مراكش الى بلد لبنان، الى مدينة بيروت. قلعنا هنا في مطار مراكش في الطيارة التركيه، وصلنا l'escale في بلد تركيا اسطنبول، ومن تما عاوتاني خدينا طيارة واحدة اخرى للبنان بيروت. وصلنا كيف العاده، اي بطوله ضروري اما توصل قبل بيومين باش ترتاح على حساب التهويه، حساب الماكلة ديال هذاك الشعب. تقدر الماكلة ما توافقكش، التهويه ما توافقش، يوقع عندك مشاكل وانت داخل على بطوله، وماشي اي بطوله، يعني بطوله اللي كبيرة بزاف. وصلنا دخلنا للاوتيل، هو اوتيل غالي بزاف ولكن واعر زوين بزاف. هما جوج اوتيلات، واحد قدام واحد، تقريبا الليلة 200 دولار الليله. حنا دخلنا تما يومين قبل من البطوله، جلسنا تما، ارتاحينا، كلينا، وبقينا الناس تما اللي جاو قبل منا بحال هكا الجابون، الشينوا جاو قبل منا شي 3 ايام ولا 4 ايام، العراق اللي كانوا المستوى ديالهم واعر بزاف وكانوا جاو فئة كبيرة بزاف. تقريبا غير العراق جاو 360 athlète، غير دولة العراق صيفطات 360 واحد، حنا كنا بينا 700 واحد. غير العراقيين شدو عطاهم اوتيل بوحدهم، restaurant بوحدهم، ما يدخلش مع شي واحد. علاش؟ حيت كانوا بزاف ديال الناس. تقيدنا تما، خلصنا الواجبات، كانوا شي شوية الواجبات اللي غاليين بزاف. تقريبا غير المشاركه، ما بين المشاركة والاوتيل شي 1000 دولار المجموع كامل، بالطان، بالتصوير، بالاقامه في الاوتيل، حيت كاين اوتيل واحد عادي وواحد غالي بزاف. حنا شدينا داك المزيان اللي فيهم اللي غالي، تقريبا شي 1000 دولار، يعني شي شوية غاليه. ويعني رحله واخا غاليه، يعني اكتسبنا بزاف د الحوايج وتعرفنا على بزاف د الناس وبزاف ديال les coachs اللي هما محترفين ومدربين ديال المنتخب، واستفدنا منها بزاف. يعني هاد الرحلة هادي اكثر ما استفدنا منها من ناحية شفنا البلد لبنان بيروت، زرنا المناطق اللي كتمتاز بهم مدينة بيروت، يعني استفدنا واحد الخبرة. وهذا المجال هذا في هاد كمال الاجسام، يعني كل ما استفدتي من حاجة كتفيدك بزاف، لا عن طريق انت بطل وكتمارس البطولات، ولا عن طريق انت مدرب coach online، يعني كتستافد بجوج الواجهتين. la carte ها هي كما تشوفوا، التصويره ديالك، الاسم، athlète، وهنا هي البطولة Asian Championship. هذه ضروري اي athlète ولا اي واحد délégué، يعني مرافق مع شي واحد، ضروري يعطيوها لك، حيت ميمكنش تدخل البطولة وما عندكش هذه. كلشي يدخل شي واحد البطوله. يعني في التنظيم عالي المستوى بالنسبة للناس ديال الطان، يعني داكشي احترافي واعر. فاش جينا الماكلة داروا لنا حنايا النهار الاول، كنا النهار الاول كلينا مجموعين مع عراقيين بوحدهم، حنا في l'hôtel بوحدنا، فلسطينيين والعراق كانوا بوحدهم، الايرانيين، الجابون، الشينا، يعني بزاف ديال البلدان اللي كانوا. كلينا مع الناس المقيمين في الاوتيل. الناس اللي كانوا مقيمين في الاوتيل تخلعوا مساكن، نقول اللي تياكلوا الا هو تيشوفوا غير في الابطال، كلشي لابس les débardeurs، كلشي تبارك الله، كلشي هاز، تخلعوا ما قدروش ياكلوا. عاد قسمونا بوحدنا، حنا شدونا restaurant بوحدنا كبيرة وهما عطاوهم restaurant ديالهم بوحدهم، الابطال بوحدهم. داروا لنا ماكله، حيت النهار الاول كانت راه مشاكل، عاد داروا لنا ماكله ديالها بوحدنا ديال الريجيم، يعني هكا دجاج كان مسلوق، اي حاجة ما فيهاش الزيت، الملحة ما كايناش، يعني الدجاج يعني ماكله ديال الريجيم ما فيهاش الملحه، شحال من حاجة قاده. والنهار الاخر هي تروينا في الماكله، صافي. النهار الاخر طلقوا لنا وجبات مفتوحه. شوف الروينه ساكن داك اللي خدام في الاوتيل، كلشي تخلع. معظم الاوتيلات اللي كنت نسافر انا، بحال كنمشي لتركيا ولا مصر ولا شي حاجه، كتمشي تدخل في الاوتيل بحال هكا في وجبات الفطور، كتدخل كتهز داك القياس ال plat ديالك، كدور تهز داكشي اللي بغيتي، كيطلع كتاكل. فاش كتسالي ممنوع تدي معاك. حنا فاش كنا في الاوتيل هنايا كناكلو كنسالي، كل واحد جاي معاه جوج بانيات، جوج طاسات، عمر الدجاج، عمر اللحم، عمر الروز، بطاطا، خضره، شلاضه، اي حاجه. كي ما يقدروش يهضروا ولا شي حاجه. هذا تخلعوا منا الابطال كاملين، تخلعوا، ما قدروش يقولوا شي حاجه مساكن، كلشي خايف، عمر شافوا داك المستوى وداك البشر اللي كان بزاف، 700 واحد راه يعني بزاف. كنهبطو معنا l'hôtel cool، تتسالي عاوتاني تطلع، وكان دايرين ثلاث وجبات، الفطور والغداء والعشاء، كتهبط معاك الماكله. يعني هكا تاكل خمسة ستة الوجبات كتاكلهم في النهار. la salle تما كتريني، la piscine، ال jacuzzi، كلشي كاين تما على حسابهم، كلشي على حسابهم تما. واحد البطل عراقي صاحبي صاحبت معاه تما، قمة الادب العراقيين، قمة الادب كاملين. كنا جالسين احترام، يشوفك مع شي بنت الا كنتو جالسين في الطبلة ينوض، ما يجلسش حداكم، تينوض ويسمح ليا الازعاج بالهضره ديالهم، ينوض بحالو. كنتي طالع في l'ascenseur وشافك كان غيطلع هو كمثال، ما يطلعش، واخا مزروب بغى يطلع بحال هكا للبوفي باش ياكل، ما يطلعش. كنتي غادي في الطريق بحال هكا في الاوطيل، كانوا واقفين تما العراقيين يخويوك الطريق. يعني قمة الاحترام العراقيين، كنوجه لهم التحية من بلد المغرب. واللي كنت معاشر معاهم بزاف هو الناس ديال الفلسطينيين، كنوجه لهم تما التحيه، الاخ زهير اللي كان عاونني بزاف وقف معايا، نوجه له التحية من هذا المنبر هذه. يعني هو فلسطيني وعايش في بلجيكا، يعني الرجل وقف معايا بزاف وتعاون معايا بزاف تما، حب في الله، يعني ما تيعرفني مسكين، ما تنعرفو ما حتى شي حاجه. وبزاف شي ربعه معاه ديال الفلسطينيين صحابو تا هما تيتعاونوا معايا وشحال من حاجه، وعاونوني في la recharge في ال backstage قبل من البطوله، عاونوني في la recharge وراني شي حوايج درتهم واستفدت منهم. يعني اي حاجة شي بطوله خصوصا كتكون دوليه، يعني كتستافد اكثر من المحليه، يعني كتشوف واحد الشعب محترف كدولة فلسطين ولا كدولة العراق، يعني مصيفطها 360 لاعب، يعني راه شي حاجة اللي دخلت العقل ما دخلتش 360 لاعب. يعني راه غير المصاريف ديالهم وغير الاكل ديالهم والطياره بزاف. الحمد لله استفدنا بزاف.